نادر الله خليك لا تسكر الباب. نادر أنا أدري إن لساني طويل ودائما أرادد، وأدري إن الكلمة اللي أنا قلت لك إياها غلط. مهما كان اللي بيننا بس لازم يكون في حدود بالكلام. أنا طول اليوم الذنب قاعد ياكلني، حطيت نفسي بمكانك وما قدرت وما رضيت على نفسي هالحشوة. دام تدرين لسانك طويل وما تعرفين تسولفين، روحي عالجي هالمشكلة اللي فيك، ولا ايش راح تفرقين عن السفيه؟ حياتي الشخصية خط أحمر ما تتجاوزينهم لو شنو. آسفة والله العظيم مو قادر. أنا ابكي ليش غمتتها؟ ابكي ولا بس فالحة راددين ولسانك هالطول؟ بس المشاعر الثانية ممحية عندك مو؟ تدرين شنو يعني تقولين كلمة تجرح الإنسان وتخلي يومه أسوأ يوم بالعالم؟ تدرين شنو يعني تبطلين بيبان مسكرة حاول الإنسان يشلعها من عرجها؟ نادر تدري إن أنا مو كذي. أنا ما أقدر أنام بالليل وأنا أدري إن جرح أحد جرح كبير. أنا وياك احترق تهاوش نذبح بعض عادي. بس ما اجرحك بكلمة بموضوع انت ما تحبه. انا والله اسفة. الله يخليك ما بحس بالذنب كذي. حصل خير. يعني سامحني؟ ايه بس فكيني دش البيت الوقت اخر. ترى ما حد حاطك وصي علي، ايش تبي؟ انت ماكو فايده فيك؟ يلا ذلفه يلا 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 روح زين عاد، الشهر علي انا اللي يا راضيك. يلا بيتكم يلا يلا. والله مالت عليك حتى بلا مالت. مالك عليك. يلا يلا.